واكلتنا النهارده في 10 اسباب هيخلوك ما تبطلش تحطها على سفرتك. اوعى تعرف المعلومه لوحدك، شاركها مع غيرك وخد الاجر والثواب. غنيه جدا بفيتامين اي وفيتامين سي، بتقوي المناعه وبتقلل حدوث الامراض المزمنه. غنيه جدا بالبوتاسيوم وبالتالي بتحافظ على صحه القلب، بتقلل الكوليسترول وضغط الدم المرتفع. غنيه بالالياف وبتزود معانا معدل الشبع وبتقلل حدوث الامساك. سعرات قليله جدا وبالتالي هي الجوكر معانا في الدايت. غنيه باللوتين وبالتالي بتحسن جدا صحه العيون وبتقلل خطر الاصابه بالميه البيضاء. بيتا كاروتين هيقلل جدا مشاكل البشره وهيزود النضاره ويقلل ظهور التجاعيد. التريبتوفان يعني انتاج سيروتونين عالي، يعني هيحسن مزاج والنوم صحي. مضادات اكسده يعني هتقلل الاصابه بالامراض السرطانيه. مضادات التهاب هتحسن جدا كمان من وضع السكري. بتعرف تعد لحد كام. مدر للبول بيحافظ على صحة الكلى والكبد وبينقي الجسم من السموم، وبفضل البيتا كاروتين بيحسن من صحة الجهاز التنفسي وبيقلل من خطر الإصابة بأمراض الرئة. غني بالبوتاسيوم والمغنيسيوم بيقوي العظام. ومش بس كده، الرسول عليه الصلاة والسلام كان يبحث عنه في الإناء. والنهارده بنتكلم عن القرع أو اليقطين أو الدباء. أنس بن مالك إن الرسول كان معزوم في عزومة فأخذ معاه أنس بن مالك العزومة كان فيها يقطين أو القرع مع خبز الشعير، فالرسول كان يتتبع اليقطين حول الإناء، وصار أنس بن مالك يحب اليقطين من هذه اللحظة. سبحان الله، العلم أثبت كل الفوائد العظيمة جدا لليقطين. شفت بقى أن السنة النبوية هي الأصل والأساس لكل التغذية الصحية، ودي كانت سنتنا رقم 15 في سنة في طعامك في رمضان. واستنوني بكرة في سنة جديدة، وما تنساش الدال على الخير كفاعله.